خوتنا السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حبينا نديرو فيديو توضيحي على la chaudière، كيفاه ال programmation تاعها، والله يعني بالمعنى الاخر كيفاه رايحين باش نعرفوا الشيء الخفي اللي راه من وراء l'afficheur، من وراء la carte، واش راه كاين لداخل. كاين ناس بزاف ماهيش فاهمه واش هي كيفاه ن programmer la chaudière، وش هو هذا ال programme، وش هو les menus info، وش هو هاد الحوايج هذو. نقدروا نشوفوهم حنا، نهزوا عليهم نظره. هي كل chaudière وعندها des boutons spécial كيفاه يخدموا. قال les boutons تاع la chaudière هذه، قال منا تدخل الموني تاع ال P، منا تدخل الموني تاع ال D، منا تدخل ال menu info تاع ال S. كل chaudière واش فيها. هذو ما همش حاجة اللي واعرة. la chaudière كيما اليوم عندنا حنا la chaudière هذه Vaillant، هذه اللي راهي قدامنا، هاد la chaudière Vaillant، نشوفوا à peu près يعني كيفاه راهي ت fonctionner، كيفاه تدخل ال programme تاعها، وش هو ال programme، وش هو هذا. نهزوا عليهم نظره ان شاء الله. كيما قلنا خاوتنا نهزوا عليهم نظره، كيما رانا نشوفوا في l'exemple هذا اللي قدامنا. هذه كيما نقولوا حنا la façade، الوجه نتاع la chaudière Vaillant. La chaudière Vaillant هذه راه يقول بلي راه فيها les boutons هذو اللي راهم هنايا. حنا رانا نشوف les boutons هذو نتاع la chaudière Vaillant. هاد les boutons هذو راهم ماهمش رايحين يمشيو غير واش راه مرسوم فيهم. قال هذه plus، وهذه moins، وهذه ال I هذه، وهذه تاع ال défaut d'allumage. عندك deux boutons تاع ال fonctionnement تاع ال chauffage و sanitaire، تزيد وتنقص. حنايا هنا من وراء l'afficheur هذا واش راه كاين لداخل؟ راه كاين ال programme، وال programme هذا واش فيه؟ فيه ال D، فيه ال P، وفيه ال S نتاع ال info. نهضروا اليوم ان شاء الله على ال S هذا تاع ال info. Info هذا واش هو؟ واش معناها info هذا؟ رايح تلقى واحد les codes تلقاهم بال S، قال S 0، S 1، S 2، S 3، S 4، S 5. كل chaudière وقداه فيها. هذا ال S هذو واش راهم يقصدوا؟ قال exemple يقول لك ال S 1 يسمى la chaudière راهي حابسه، راه في ال mode été راهي حابسه. قال ال S 2، قال exemple راهي la pompe démarrat la pompe. قال S 3 راه l'extracteur démarra. ال S 4 معناها ال briquet راهي تضرب. هذا شغل menu info، يسمى يوريك la chaudière واش راهي دير. La chaudière في اللحظة هذيك واش راهي دير، يخرج لك des codes هنا. انت باش تدخل ليه اليوم ان شاء الله نبداو بهذا ال code info هذا. عندنا ال I هذه كي تلض عليها راح يدخلك للمني نتاع les codes S هذو نتاع ال info. هذو ماكش رايح نقولوا حنايا ت programmer هم والله، هذو رايح تشوف انت la chaudière واش راهي دير. الحاجة اللي ديرها تخرجها هي في كود. قال راني دوك في l'étape كذا، راني في l'étape نتاع l'extracteur ناض. قال راني في l'étape نتاع ن tester في ال capteur de pression، هاو كاين هاو marche. قال راني في l'étape، وتخرجهم لك رموز هنايا، دير لك S 1، ساعة تروحك S 4 باللي هاني démarr يت مثال ال brûleur. قال S 3 باللي ال briquet تضرب. هذو هما المعنى نتاعهم تاع ال S، ال menu info. Info يعني راح تشوف انت معلومات برك في la chaudière كيف راهي ت fonctionner. حنا ال menu info ساهل باش تدخل ليه من القفله هذه، ال I هذه. كي تلض عليها في la chaudière Vaillant، تلض على ال I هذه ديك ال menu info. كاين تحب تلض على تشوف les derniers dix erreurs الاخرين، les erreurs الاخرين 10 الاخرين اللي تخبيهم la chaudière، تلض على ال I هذه وال moins هذه، تلض عليهم مع بعضهم يديك les erreurs الاخرين. قال تلض على هذه وهذه يعطيوك ال ramonage. راهم دايرين لك ramonage هنا نتاع ال test de la combustion تاع CO2. قال تلض على هذه وهذه يدخلك ال programme نتاع ال D، تاع ال D. قال هنا في ال Vaillant تلض على هذه وهذه يدخلك لل D. تحب تدخل لل programme تاع ال P، تاع ال P، ça dépend ال programme واش يريقل. باش تدخل لل P تروح للقفله الصغيرة اللي تشعل كيما هذه، جاية مدورة كيما هذه وفيها ال zéro وال un، ديرها في ال zéro ومن بعد تلض على ال plus قبل ومن بعد باش تشعل القفله. كي تشعل القفله يدخلك direct ال programme نتاع ال P. دوك نشوفوهم كيما نقولوا حنا في المباشر، يعني في ال réel. كما قلنا لكم خاوتنا هنا رانا في ال réel. رانا قلنا قبيلة هضرنا قلنا هذه باللي تديك لل info. Info يعني تشوف la chaudière واش دير. هذه وهذه يديوك les erreurs الاخرين، 10 تاع les erreurs الاخرين. ها هم هذو هنايا، كاين F 27، F 62، F 62 دايرة، F 62، F 27، F 62. كثرت منهم، درتهم بزاف. F 27، F 27، راه دايرة ال F 27 وال F 62، parce que قلنا لها هذه ال bloc تاع الغاز كان يدير في les erreurs هذو زوج، كثر منهم بزاف. C'est bon، هنا تقدر تخرج ما عندك حتى اشكال. تحب تروح تاع ال ramonage، قلنا هذو زوج، تلظ هنا راح تعطيك ال brûleur يشعل في ال pleine charge. وفي ال décharge كيما يقولوا باش تريقل la combustion. خلينا نحيوها منا، c'est bon. قال نروحوا للمني تاع D. D كيما قلنا ها هي déprogrammation. D 1 واش تقول؟ وعندك catalogue. D 2 واش تقول؟ D 3 واش تقول؟ تدخل ليها، تحب تشوفها منا les valeurs تاعها. Bon، تحب تشوف D 4، D 5، كل وحده واش رايحة تخدم، عندها des valeurs. وحده تخدم مع كيما نقولوا حنا la pompe كيف راه تمشي، وحده تخدم مع la sonde extérieure كيف تريقلها، وحده كيف thermostat piste ولا thermostat d'ambiance. المهم هذا réglage. خلينا نخرجوا من تاع ال D هذا، نروحوا قلنا لتاع ال info. ال info هذا هو تاع ال info، مش هذا تاع ال S. تاع ال S هو تاع ال info. Info ندخلوا ليه منه يديك لل S. ال S هذه ما تقدرش تتبدلو parce que هذا واش عنده، هذا راه يقول واش راه هذوك la chaudière، واش راهي حاليا، واش راهي دايرة في الحالة هذه. راهي تقول لك 5 97، يسمى la chaudière راهي شغل حابسه، راهي يقول لك راهي في mode نتاع حابسه خلاص. S 2 تقصد حاجه، S 2 هذه راه تقول لك exemple، تقول لك la pompe راح démarrer، يسمى راهي tester في حوايج. هي دير لك S 3 باللي l'extracteur راح ينوض، دير لك S 4، يديرهم وحدها. L'opération اللي ديرها دير لك الرمز تاعها وراح تلقاهم انت في كاتالوج. انت تقعد دنك برك واش راهي دير هي. لو كان تلحق هاي ال S 3 هذيك راهي تقول باللي ال briquet كانت تضرب، S 4 ال brûleur راهو شعل. راك فاهمني كيفاه؟ هذو انت تقدر وين تحبس هي تعرف باللي l'opération ثم حابسه، ما لحقتش l'opération ثم. Voilà، هكذا نقدروا نحيو menu info. هذا قلنا باش ندخلوا لل P لازم لنا هذه تكون طافيه، تبقى لا. كما قلنا لكم خاوتنا، باش تدخل لل programme تاع ال P اللي قلنا عليه لازم تكون la chaudière طافية وتلض على هذه، تبقى لاض عليها. حنا ما نصيبوش كيف نخدموا برك، التليفون في يدينا، تبقى لاض على ذي ومن بعد تشعل، وانت لاض على ذي تشعل. كي تشعل راح يديك direct لنتاع ال P، ال programme تاع ال P. هذه يا خاوتنا، وان شاء الله ربي يعاوننا ويعاونكم اجمعين، ودعمونا toujours في القناه، ما تنساوناش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.